الله أكبر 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 الله أكبر. الحمد لله الذي أسبغ على عباده نعمه وأرسل إليهم رسله وأنزل عليهم كتبه يدعوهم إلى جواله في دار السلام. ومن يريد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام، ومن يريد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا. فسبحان من أفاض على خلقه النعمة وكتب على نفسه الرحمة وأنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، ورفع من اهتم به وآمن بمتشابهه في مراق السعادة درجات، ووضع قهره على من أعرض عنه وابتغى الهدى من غيره فجعله في دركات الجحيم متولجا. فإنه الذكر الحكيم والنبأ العظيم والصراط المستقيم وحبل الله المتين المديد بينه وبين عباده، وعهده الذي من استمسك به فاز ونجا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له ولا مثيل له ولا شبيه له، شهادة من أصبح قلبه بالإيمان بالله وأسمائه وصفاته مبتهجا. وأشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، خيرته من أمته وأمينه على وحيه وسفيره بينه وبين عباده، أرسله رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، وهدى به إلى أقوم الطرق وأوضح السبل، وبصر به من العدل وأرشد به من الغي. أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فبلغ الرسالة وأرسل الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده وعبد الله حتى أتاه اليقين، فجزاه الله عن أمته أفضل الجزاء، وصلى عليه صلاة الحمد وأخطاه الفجر والصباح وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أيها المسلمون، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونستنصره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر، وأشدهم في أمر الله عمر، وأصدقهم حياء عثمان، وأفضاهم علي رضي الله تعالى عنهم وعن جميع الصحابة والتابعين والسلف الصالحين والأئمة المجتهدين. الله الله في أصحابي لا تتخذوهم من بعد غرضا، من أحبهم بحبي أحبهم ومن أبغضهم بحبي أبغضهم. خير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. عباد الله، نحمد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.
इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। इमरान दा वीडियो शेयर कर Zaten ya bol mata.
आवाज ना लगे आराम से समाधान